السلام عليكم جميعا اعزائي التلاميذ، اينما كنتم اهلا ومرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نصحوا لو كونترول نيميرو 1 بالنسبه للسومستر 1. هاد لو كونترول خاص بالتلاميذ لو ترون كومان. دونك نشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 1. قال لك ايتيدي لا باريتي دي نومبر سويفون، بمعنى غادي ندرسوا الزوجيه ديال هاد لي نومبر هادي. يعني غادي نقول واش هاد لي نومبر سون بير ولا سون امبير، ولا كاين لي بير اي كاين لي امبير. دونك نشوفوا بالنسبه لو نومبر ا. فوالا، إذا 10 عطاونا فيها n au carré plus n plus 3 tout simplement. إذا كيفاش نقدر نتعامل مع هاد لو نومبر هذا؟ tout simplement هنا كنلاحظ أن عندنا واحد الفاكتور كوما اللي هو n، donc n فاكتور دو n plus 1 plus شنو 3 هي 2 plus 1 tout simplement. donc كنلاحظ je remarque que on a le produit de deux nombres successifs. donc عندنا واحد البروبريتي كتقول لي ودي لو برودوي دو دو نومبر سكسيسيف تاع نومبر بير، بمعنى ان ان فاكتور دو ان بلس 1 ايتيكالا دوكا. اذا هذه نغومبلاسي بار اش بار 2 كا بلس 2 بلس 1. اذا هنا كنلاحظ واحد لو فاكتور كومان اللي هو 2 2 فاكتور دو كا بلس 1 بلس 1. دونك هذه جو رومبلاس بتيت كا بلس 1 بار غروند كا. Donc grand K plus 2 grand K plus 1 avec grand K est égal petit k plus 1 qui appartenant à 1. Donc, comme rappel, donc أي nombre نسمو واحد A impair، كنقولو A pair، c'est-à-dire A كيكتب لي على شكل اش 2 ك. هذه بروميير بوان. دوزيام بوان نقولوا ان ا امبير، بمعنى c'est-à-dire ان ا ايتيغال ا 2 ك بلس 1. صافي. دونك الا حصلت على ا كتكتب لي على شكل 2 ك، كنقول في هذه الحاله لو نومبر ا ايبير. الا لقيتو كتكتب لي على شكل 2 ك بلس 1، كنقول في هذه الحاله ا ايتامبير. دونك اش كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا ان غروند ا كتساوي 2 ك بلس 1. كونكلوزيون هذيك تعني لي امبليك كنقدر نقول لها الوغ. اذا اش كنستنتجو؟ ان ا est un nombre impair. فوالا تو سامبلومون. كنتمنى تكون لاحظتوا الفكره مزيان هنايا. ندوزو الان مباشره لبي. Donc, garde un rappel. Voilà, tout simplement, de le P. Le P, il y a 11 à la puissance n plus 2, moins 11 à la puissance n. Nous allons les propriétés de la puissance. Donc, la propriété de l'instant, est donc x à la puissance n plus n est égal à x à la puissance n multiplié par x à la puissance n. Donc, on va appliquer un. Donc, tout simplement, on a 11 à la puissance n fois 11 à la puissance 2 moins 11 à la puissance n. 11 à la puissance n va multiplier par 1 l. D'accord, donc on a le facteur commun qui est 11 à la puissance n. Voilà, factoriser 11 à la puissance n. Facteur de quoi? De 11 à la puissance 2 moins 1. Donc, la 11 à la puissance n, il y a 11 à la puissance 2. Il y a 11 à la puissance n, il y a moins 1. Et donc, 11 à la puissance 2, c'est 121. 121 moins 1 égale à 1 fois 11 à la puissance n. Donc, nous allons faire il y a 120 120 fois 11 à la puissance n. Donc, là, il y a 2. Donc, on a 2 facteur de 1 fois 1. Tout simplement. كنحصل في الأخير
كتكتب لي على شكل de grand K avec grande K si voilà fois 11 à la puissance n appartenant à n. إذا شنو الاستنتاج ديالي؟ أن بي كيفاش دايرة كتكتب لي على شكل دوكا فوالا B est un nombre pair. فوالا بكل بساطة. يكفي انك تكون عارف الخاصيات ديال لا بويسونس وعارف القاعده ديال سي كوا ان نومبر بير سي كوا ان نومبر امبير. ندوزو اخر اكسبرسيون فوالا. بالنسبه للاكسبرسيون سي n au carré plus n plus 2 facteur de n plus 1. كاين اللي غادي نشر ويجمع ماشي مشكل، غادي غير يعقد شويه الامور ولكن ماشي مشكل. هنا كنلاحظ كاين واحد الفاكتور كومان اللي هو n دو لا ميم مانيير n facteur de n plus 1 plus 2 facteur de n plus 1. سي تري بيان. كنعاود ثاني كنلاحظ عندي اون اوتر فاكتور كومان اللي هو n plus 1 ها هو n plus 1 facteur de quoi? Donc, à la fin, je vais multiplier n plus 1 multiplié par n plus 1 multiplié par plus 2, tout simplement. Donc, كيفاش نقدر نحكم على هذا واش نومبر بير ولا امبير؟ tout simplement عندنا ديك لا بروبريتي ديال لو برودوي دو دو نومبر سكسيسيف اللي تاع النومبر بير. فوالا عندي n plus 1 راه السكسيسيف ديالو واش تكون هو n plus 2. إذا conclusion C est un nombre pair car le produit de deux nombres successifs. Tout simplement. علاش ندير هاد النومبر سي راه بير؟ لأنه جداء عددين متتابعين بكل بساطة. دونك هذا فيما يخص السؤال الاول بالنسبه للاكسرسيس نيميرو 1. كنتمنى تكون فهمتوه مزيان بالشكل المطلوب وغادوز مباشره لا كيسيون نيميرو 2. فوالا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 قالك سوا ان ابارتونون ان يعني غناخذ واحد ان انتي ناتوريل. دونك بروميير كيسيون قالك فيريفي كو ان على بلس 3 بلس 3 ان او كاري بلس 2 ان s'écrit sous la forme n facteur de n plus 1 facteur de n plus 2 par deux méthodes. Dans ce tableau, deux méthodes, c'est-à-dire la première méthode, le développement, la deuxième méthode, la factorisation. Deuxième question, montre que n à la puissance 3 plus 3 n au carré plus 2n est divisible par 3. Voilà, tout simplement. Donc, ça nous عارفين يعني la propriété de la division. Donc, نشوفوا أول حاجة نجاوبوا على question numéro A. Voilà. Donc, vérifiez que أن هذه كتكتب ليها شكل par deux méthodes. نشوفوا la méthode numéro 1. Méthode numéro 1. Donc, هذه هي la méthode la plus simple, c'est le développement. Donc, اش عندنا؟ Donc, من نبغيو بين واحد متساوي خاص نطرق من واحد الطرف ونوصل للطرف الآخر. إذا بدينا نطرقوا من هنايا عبارة عن دونك هذه راه فاكتوريزي يكفي أنني نديفلوبيها. هنا voilà, tout simplement. Donc on développe un donc KBN, n fois n c'est n au carré. N fois 2 c'est 2n. 1 fois n c'est n. 1 fois 2 c'est plus 2. Voilà, نزيد كملنا نحاول ندير simplification. n au carré, donc 2n plus n c'est 3n. Plus 2, c'est très bien. Donc, il suffit d'abord de développer n fois n au carré, c'est n à la puissance 3. n fois 3n, c'est 3n au carré. n fois 2, c'est 2n. Ce qu'il faut démontrer. Donc, pour simplifier, n ose 3, 3n au carré, 2n. Point. Donc, هذه بالنسبة la méthode numéro 1 اللي درنا فيها الديفلوبمون. نشوفوا la méthode numéro 2.
فوالا بكل بساطة عندنا اش اون نطلقو من طرف اخر اون ان ا بوسون 3 بلس 3 ان او كاري بلس 2 زد. دونك بكل بساطة غادي نحاول نفكك 3 ان او كاري، دونك نحاول ديكومبوزيها تولي عندي ان ا بوسون 3 بلس ان او كاري بلس 2 ان او كاري بلس 2 زد. لاحظتوا اش درت؟ غير 3 حاول تفككها لاش ان او كاري بلس 2 ان او كاري صافي 3 ان او كاري صافي. فوالا دونك نحاول نكمل دابا. هنايا عندي واحد الفاكتور كومون اللي هو ان او كاري بكل بساطة، ها هو ان او كاري فاكتور دو كوا دو ان بلس 1 كلار بلس هنا عندي واحد الفاكتور كومون اللي هو 2 ان فاكتور دو ان بلس 1 سي تري بيان. دونك كنلاحظ هنا كاين عندي واحد الفاكتور كومون ما بين هذا وهذا اللي هو ان فاكتور دو ان بلس 1. هنا راه كاين ان فاكتور دو ان بلس 1 وهنا كاين واحد ان فاكتور دو ان بلس 1. دونك غنفاكتوريزي باش ان فاكتور دو ان بلس 1 هو الفاكتور كومون فاكتور دو كوا. دونك إلا فاكتوريزيت بان فاكتور دو ان بلس 1 يبقى لي واحد ان سي تري بيان. هنا يبقى لي واحد 2 فاسيلمون. شنو كنلاحظ؟ وصلت ان فاكتور دو ان بلس 1 فاكتور دو ان بلس 2 سو كيل فو démontrer ولا سو كيل فو فيريفي. فوالا كنتمنى ما تلقاوش عندنا تعقدات في هاد لي دو ميثود لانهم سي تري فاسيل صراحه. يكفي انك تكون ملم بالخاصيات ديال لو ديفلوبمون و فاكتوريزاسيون. ندوزو مباشره لا كيسيون نيميرو بي. فوالا بي صعب. Donc la question B, montre que n au 3 plus 3 n au carré plus 2n est divisible par 3. Donc on va faire un rappel بالنسبة la division. Donc de rappel, je vais rappel de division. Rappel. Voilà, on dit que B divise A, يعني B اللي كتقسم لي A, c'est-à-dire on dit que P divise A, c'est-à-dire il existe, pardon, il existe, s'il existe, un cas qui appartient à N, tel que quoi? Tel que N A est égal à P fois K. Tout simplement, c'est très bien. Donc, nous allons السؤال ديالنا قال لك ودي بين لي ان n à la puissance 3 plus 3n au carré plus 2n est divisible par 3. اولا نقولوا 3 divise بقيتو نبدل السؤال راه بحال 3 divise n à la puissance 3 plus 3n au carré plus 2n. هذا السؤال وهذا السؤال وهادشي درنا. اذا نجيو في هذا الشكل الكتابه هذا. دونك غنديرو غير traduction tout simplement. 3 divise ça. Donc 3 divise c'est-à-dire c'est-à-dire il existe واحد كا اللي كينتمي ديال ان بحيث voilà tel que n à la puissance 3 plus 3n au carré plus 2n est égal à 3 de la grande carré. Voilà, grande. Tout simplement. يكفي أنني نلقى أن هذه كتكتب لي أشكال 3 في واحد كا كي appartenant à n. Facilement. Voilà, tout simplement. Là, il faut étudier les cas. Donc, on étudier les cas. يعني le premier 3 cas عندنا Cn est égal à 3k, Cn est égal à 3k plus 1, Cn est égal à 3k plus 2. Donc, allez-y. Donc, الهدف ديالنا خاصنا نوصلو هنا pour montrer أن هذا الشيء أن n 3 divise ça, il suffit de montrer أن هذه تكتب لي أشكال 3k. Voilà, donc étudier le premier cas. Si n est égal à 3k.
Voilà, on a première cas. Première cas. Si n est égal à 3K. Il a كتبت لي n على شكل 3K. ناخذ غير 3K بتيت كا باش في الاخر نعاودو بغروند كا. Voilà, avec K appartenant à n. Tout simplement. نرجعو. بغينا نشوفو هادي واش كديفيزي على 3. n à la puissance 3 plus 3n au carré plus 2n. علاش كتساوي ليا؟ يلا نونطريناها، يلا فيريفيا سا. Voilà, tout simplement. D'abord, il suffit de remplacer n par 3 petits k, tout simplement. في بغيت ليا نعوضها باش ب 3 k. Allez, 3 k. الآن تولي 3 k. غادي حداها واحد نحطها واحد. هنا عندي n نعوضها ب 3 k. وحدها بجوج بكل بساطة. دونك كنلاحظ اش؟ كنلاحظ ان هاد 3 راها فاكتور دو k. لاحظتوا الا جدت؟ فوالا خرج غير 3. بغيت ضروري نخرج ديك 3 بمعنى خاصني نكتب ان هادي نكتبها على شكل 3 كنقلب لاحظتها. دابا في هاد الحالة فين الكا كبيرة ديالنا؟ فين كروند كا؟ فوالا فاسيلمون ان كروند كا هو هاد لو تيرم كامل. دونك كتكتب لي شكل 3 كا افيك كروند كا اللي هي بتيت كا فاكتور دو 3 بتيت كا بلس 1 facteur de 3k plus 2 qui appartenant à n. إذا شنو كنستنتجو؟ كنستنتجو أن هذا est divisible par 3. Donc في première cas donc أن هذا n à la puissance 3 plus 3n au carré plus 2n est divisible par 3 si n est égal à 3k. دابا شفنا غير الحالة الأولى ديال n اللي كتساوي ليا 3k. يلا ندوزو دوزيام كا. دوزيام كا فوالا اش غادي نتريتيو؟ غنتريتيو إلا كانت n كتساوي 3k بلس 1. دوزيام كا سي n est égal à 3k plus 1. Donc, de la même manière, donc عندنا هادشي هذا لقيناه. donc il suffit de remplacer n par quoi? par 3k plus 1. ها هي 3k plus 1. هاد n كامل نعوضها بهادشي صافي. غنجي تاني فاكتور دو بوا. هاد n اش فيها؟ نعوضها ب 3k plus 1 ولكن نزيد هنا واحد واحد. خاصني نزيد واحد زائد واحد هي جوج. يعني 3k plus 2. نعوضها ب 3k plus 1 plus 2 تولي عندي 3k plus 3. très bien. فاسيلمون خاصني نخرج ديك 3. إذا كنروماركي هنايا هاد لو بروميي هاد الديرنيي دو بارونتيز عندي فيه واحد الفاكتور كومون اللي هو 3. دونك نقدر نخرجو على برا نعمل به. نجيبو هنايا 3 فاكتور دو 3k بلس 1 فاكتور دو 3k بلس 2. هنا قلنا عملنا بثلاثة بقات لي فقط k بلس 1. كلير. و فينالمون هذا كامل غتعوضو باش بكروند كا. فوالا كتساوي ليا كروند افيك كروند كا إيكال 3k plus 1 3k plus 2 k plus 1 qui appartenant à n. إذا comme conclusion n3 plus 3n au carré plus 2n est divisible par 3 si n est égal à 3k plus 1. Clair. ندوزو مباشرة آخر حالة. دونك بالنسبة لآخر حالة troisième cas. Il suffit d'abord de remplacer n par 3k plus 2. Voilà, plus 2. Troisième cas. Si n est égal à 3k plus 2. Donc, il suffit de remplacer n par 3k plus 2. Ah, il y a 3k
plus 2. 3k plus 2 plus 1, c'est 3k plus 3. 3k plus 2 plus 2 plus 4. دونك خاصك تخرج جوج خرج 3. هنا كنلاحظ هنا كاين واحد الفاكتور كومون اللي هو 3. دونك غادي فاكتوريزي باغ 3. فوالا ملي جاني k بلس 1 فاكتوريزي باغ 3 تولي عندي k بلس 1. وفينالمون هذه هي 3 غروند k افيك غروند k. Voilà. Donc d'après les trois cas, je ne considère quel que soit n appartenant à n. Donc conclusion générale. Donc conclusion. Pour toute n de n أو نقدر نقولها n appartenant à n، يعني مهما يكون n كينتمي ل n، n représente 3 plus 3 n au carré plus 2n indivisible par 3. Enfin, donc ce qu'il faut démontrer. فوالا كنتمنى تكون هاد لا كيسيون نيميرو 2 حتى هي تفهمات بشكل جيد، وندوزو مباشرة ليكزيرسيس نيميرو 2. Voilà, nous allons voir l'exercice numéro 2. Pour toute n, m appartenant à n, avec m supérieur strictement à n. Première question, montrer que m moins n et n plus n ayant même parité. La première question. Deuxième question, déterminer m et n, sachant que m au carré moins n au carré est égal à 24. Voilà. من بين الأسئلة المهمين في الامتحانات. دونك أول حاجة نناقشوا شنو علاش عطاونا هاد لا كونديسيون هادي. دونك tout simplement باش ملي نحسب m moins n ما نلقاهاش شي عدد نيجاتيف، لأن عدد نيجاتيف n'appartient pas à l'ensemble des entiers naturels. Donc نبداو بكيسيون 1. Donc montrons que m moins n et n plus n ayant même parité. بمعنى إذا كانت m ناقص n يعني paire، خاص nécessairement تكون m plus n est paire. Et inversement، c'est-à-dire إذا كان m plus n paire خاص تكون m moins n paire. والحالة الثانية إذا كانت m moins n impair خاص تكون تا m plus n impair. Voilà, tout simplement. إذا ندرسو le premier cas. هو فيها حالات premier cas. هذه يعني في السنة الأولى بكالوريا تسموهم raisonnement par disjonction des cas، يعني فصل الحالات. premier cas si m moins n est pair. يعني نجوز الحالة الأولى إذا كانت m ناقص n pair. نترجموا هذه القضية، c'est-à-dire il existe واحد cas appartenant à n tel que m moins n est égal à 2 cas. بحاش خاصنا montrons qu'il existe واحد grand cas appartenant à n tel que quoi facilement فين خاصنا نوصلوا أن هذه هي impair tel que m plus n est égal à 2 grand cas facilement. يلا خاصنا نوصلوا هنا. يلا اليز اش عندنا؟ شنو المعطيات؟ عندنا m moins n pair، c'est-à-dire m moins n كتب ليا شكل دوك هنا m moins n est égal à دوك. حنا علاش محتاجين m زائد n؟ بمعنى شنو هو العدد اللي غنضيفوه لهاد الطرف باش تولي عندي زائد n؟ tout simplement facilement إلا ضفت هنا جوج n وعندي ميزان اللي ضفتو هنا كنضيفو للطرف الآخر 2k plus 2n.
مباشرة موان بلس ان سي بلس 2 n هي m بلس n égal à 2 facteur de k plus n. Voilà, c'est très bien. إذا في الأخير حصلت على اش m زائد n كتكتب لي شكل 2 grand k avec grand k égal à petit k plus n appartenant à m. إذا conclusion. Conclusion, أن m plus n est pair. Conclusion, m plus n est pair. اشنو كنلاحظوا؟ انطلقنا من m ناقص n pair وصلنا ل m زائد n حتى هي pair. هذه بروميير كا كتبان تري تري سامبل تري فاسيل. مباشرة ندوزو دوزيام كا، يعني دوزيام كا شنو هي؟ إلا كانت عندي m ناقص n est un pair. Voilà. Deuxième cas. Si m moins n est un pair. C'est-à-dire il existe petit k appartenant à n tel que m moins n est égal à 2k plus 1. Il y a أي nombre impact qui est 2k plus 1. اش خاصنا نمونطرو هنا نمونطرو كي ليكزيست واحد غروند كا ابارتونون ان تيل كو ان بلس ان كيبان غروند 2 كا 2 غروند كا بلس 1. هذا هو الهدف ديالنا. رجعوا قلنا ام موان ان، قلنا ام موان ان تيغال 2 كا بلس 1. ها هي صافي. دابا مسهل باش تتبعوا معايا مزيان. داك الشيء باش المعطيات اللي عطينا على حساب دوزيام كا. دونك واش محتاجين ثاني غنضيفو ثاني لهاد الطرف دوزين، الطرف الاخر دوزين ام موان ان بلس دوزين 2 كا بلس 1 بلس دوزين. فاصل كلير سي تري بيان. دونك هنايا موان ان بلس دوزين سي ان بلس ان. هنا كنلاحظ عندي واحد الفاكتور كومان اللي هو 2 فاكتور 2 كا بلس ان بلس 1. هذا هو كما عطيتو هنايا تو سامبلومون. دونك اش كنلاحظ في الاخير ان ام بلس ان تيغال 2 غروند كا بلس 1 avec grande K est égal K plus n qui appartenant à n. Et la conclusion, c'est la conclusion finale. لقينا h n plus n est égal à k plus 1, c'est-à-dire m plus n est un pair. m plus n un pair. مباشرة un pair. Voilà. انطلقنا من m ناقص n un pair وصلنا ل m زائد n un pair. Parfait. Voilà. Donc la question numéro 1 c'est très facile. Nous allons passer à la question numéro 2. Donc la question numéro 2, il faut déterminer les nombres antinaturels m et n, sachant que m au carré moins m au carré est égal à 24. Voilà, tout simplement, deuxième question. Donc, on a h m au carré moins n au carré est égal à 24. أول حاجة خاصنا نقوم بها ملي يكون عندي دو بارامتر يعني خاصني نقلب عليهم. أول حاجة نقوم بها هي الفاكتوريزاسيون، نحاول فاكتوريزي هادشي اللي عطوني. دونك سيتادير ولا équivalent ولا équivaut tout simplement. قادر نرمزو غير هاد الرمز هذا يعني équivalent. دونك أنا عندي identité remarquable numéro 3 égale à 24. Voilà, c'est très bien. Clair. Parfait. Donc هنايا حصلت على الجداء بكل بساطة. دابا دوزيام ايطاب خاصنا نقلب على لي ديفيزور دو 24. لي ديفيزور دو 24. ديفيزور كما قلت دو 24. tout simplement. Parmi les diviseurs de 24 ou les diviseurs de 24 كاملين كاين واحد كاين جوج كاين ثلاثة كاين ربعة كاين ستة كاين فوالا كاين 8 كاين 12 وكاين 24 بكل بساطة.
فوالا سي تري بيان. دابا متبعين معايا مزيان لحد الان، ما كاينش ادنى مشكل. سي تري بيان. دونك شنو هي الاهميه ديال هاد لا كيستيون نيميرو 1؟ واش غير جاو عطوها لينا صافي قال لك اودي هكا خذها هكا؟ ما يمكنش. دونك عندها واحد الاهميه، لان علاش؟ دونك عوض دير واحد في 24 وجوج في 12 و3 في 8 و4 في 6 باش حصل 24 سي ترو. دونك هاد السؤال الاول عنده اهميه جد مهمه. شنو هو الاهميه ديال هذاك السؤال؟ عندنا ام ناقص ان ام زائد ان كيفاش دايرين عندهم اي ميم باريت. يعني الا كان هذا بير خاص يكون هذا بير، ولا كان هذا بير ولا كان هذا ان بير خاص هذا يكون هو ان بير. يلا نبداو. شنو هما الاعداد اللي نضرب في بعض نضربهم ويعطينا 24؟ اول حاجه كاين واحد مع 24، كاين ولا ما كايناش؟ سي تري بيان. هذه دابا يعطينا 24 كاينه، ولكن واش واحد و 24 عندهم ميم باريتي؟ لا. اذا هادو تنيت منهم، هذا ان بير وهذا بير، دونك هذا تنيت من هذا. غادي ندوز. كاين ثاني جوج، الا ضربتها في 12 تعطيني 24. دابا غادي تصور راسك واش هاد جوج و 12 عندهم ميم باريتي؟ فوالا عندهم ميم باريتي. دونك هادو غادي خدام نديرو. ندوز ثاني كنلقى 3 ثاني، الا ضربتها في 8 تعطيني حتى هي 24، ولكن 3 ان بير و 8 بير، دونك ما خدامينش ليا. اخر حاله بقات وهي 4 مضروبه لي في 6 بير. مزيان. هادي هاد الحالات هما اللي كاينين تو سامبلوم. مزيان متفقين؟ تري بيان. دونك غادي نكتب علاش كندير بكل بساطه نكتب علاش كندير مات. دونك الحاله الاولى تقدر تكون ام موان ان تيكال 2 و ام بلس ان تيكال كوا 12. دي حاله حيت انا نضرب ام موان ان فوا ام بلس ان غتعطيني 12 فوا 2 سي 24. كاينه حاله اخرى نقدر تكون ام موان ان كتعطيني 12، نقدر تكون ام بلس ان تساوي جوج. سالينا مع هاد الحاله الاولى ديال ملتيبليكاسيون ما بين جوج و 12. كاينه قلنا حاله اخرى ما بين 4 قلنا و 6 و ام موان ان تيكال 4 و ام بلس ان تيكال 6. وكاينه حاله اخرى اذا كانت ام موان ان تيكال 6 m moins n égale 6 et m plus n égale 4. تبارك الله. غير هاد الحالة تبارك الله شحال عطاوني. اما كون كان عندي لي ديفيزور كامل كون بقيت تما ياك صافي مزيان. دونك نحاول نفصلو طابلو باش ناخد ليسباس نخدمو بوحدة. غير هنايا ركزو معايا مزيان على هاد لا كونديسيون الفوقانية اللي عطاوني حيت غتهمني بزاف. دونك هادشي كامل واضح، هادشي كامل مزيان. طبيعة الحال هنايا عطينا اش؟ هادو اهم شيء ان ان و ان كيتساوي ليا فوالا سون دي زونتي ناتوريل، يقدروا يكونوا نيل ماشي مشكل. سي تري بيان. دونك ندوزو. دونك نشوفو الاولى ندمه بكل بساطه. عندنا الندمه الاولى فيها n moins n est égal à 2 m plus n est égal à 12. C'est très bien. Tout simplement ندير لاديسيون. هنا ندير واحد وهنايا مثلا جوج. يكفي ندير هنايا يكافئ لي اش؟ واحد زيد عليها جوج، يعني لا لين الاولى زيد على لا لين الثانيه. كنلاحظ ان ام بلس ام تولي عندي 12، ولكن عندي موان ان بلس ان مشات. بطبيعة الحال تولي عندي 2 بلس 12 سي 14. تري بيان. هنا مباشرة دابا شكون لقى؟ دابا لقى ام، خاصني نلقى دابا ام. يكفي انني نشد هذه نحولها لجهه اخرى، تولي ان كتساوي 12 موان ان. يعني اون فوا نلقى ام غنعوضها هنا بكل بساطة صافي. بطبيعة الحال ملي كنحول راه كنحول مع واحد ناقص. إذا اش كيكافئ ليا هذا؟ كيكافئ ليا ان ام ايتيكال تو سامبلومون عندي معادلة، عندي 14 سور 2 سي ام ايتيكال 7. فوالا بالنسبة لان هي 12 موان 7 سي 5.
سي تري بيان. اشنو لقينا؟ لقينا ان ان كتساوي ليا 7 وكتنتمي ليا ان، ولقينا 5 ولقينا ان كتساوي ليا 5 وكتنتمي ليا ان. متفقين؟ اذا هذا مزيان. ولقيت ان 7 اكبر من 5 نحقق ليا هذا الشرط. سي تري بيان. دونك هادو راهم بحال الندمه. دابا ندوزو دوزيام كا. دوزيام كا اللي هي هادي. فوالا بنفس الطريقه ام موان ان تيكال 12 ام بلس ان تيكال 2. دونك غنحاول ندير لاديسيون ديال لي دو كوتي. ها هي 1 2. اشنو كيكافئ ليا؟ 1 لازت عليها 2 دوزيام إتيكال 2 بلس 12 سي 14. هنا مباشرة كنقلب على ان، نحول هذا للطرف الآخر، تولي عندي ان إتيكال 2 موان ام. اشنو كيكافئ ليا هذا؟ كيكافئ ليا ان ام إتيكال 7. علاش؟ 14 سور 2 7. وهنايا ان إتيكال 2 موان 7 اللي إتيكال كوا موان 5. سي تري تري بيان. دابا غادي نجي نفيريفي واش هاد لي كونديسيون محققين. بالنسبه لان مكاينش مشكل، كينتمي ليا لان، ولكن هنايا موان 5 نابارتينون با ان. هنا فين كاين الاشكال. دونك هذا يعني ماشي حل هاد النظمه. سي تري بيان. دوزو تروازيام كا. كنتمنى تكونوا فاهمين معايا مزيان هادشي وشديتو معايا كوم يلفو. فوالا بالنسبه للتروازيام كا دو لا ميم مانيير. اشنو عندنا فيها؟ ام موان ان ام بلس ان هنا تيكال 4 هنا تيكال 6. تو سامبلومون غادي ندير لاديسيون تاعي دوزيام تيكال 10. وهنايا ان نحولها الى الطرف الاخر تولي عندي 6 موان ان. اشنو كيكافئ ليا؟ كيكافئ ليا ان ام تيكال 5 لان 10 سور 2 سي 5. وغنعوض اش ام بي 5 كتولي عندي ان تيكال هادي ابارتونون ان وهادي حتى ابارتونون ان زائد ان 5 أكبر من 1. سي تري بيان. دونك هادي بون سوليسيون. سي تري تري بيان. دونك ندوزو آخر حالة. دونك غنحاول نمسح السبورة وناخد المعلومات المهمين. دونك غنحاول ناخد غير المعلومات المهمين اللي عندنا دابا. دونك شنو لقينا دابا؟ شنو الحلول اللي لقينا؟ الكوبل الأول اللي هو ناخدو مثلا نديرو الكوبل ان ام. صافي كاين الكوبل الأول شكون؟ إلا درنا ان ام راه غنطبق ان هي الأولى هي 5 و ام 7 بحال الحل الأول. كاين هاد الكوبل هذا، وكاين الكوبل الثاني اللي هو 1 شكون؟ 1 5. هادو هما الحلول دابا لحد الآن لقيت. باقي لنا الحالة الأخيرة اللي خاصنا ندرسوها. الحالة الأخيرة اش كيقول ليا؟ فوالا عطانا هاد السيستيم هذا. فوالا بنفس الطريقة المعتادة. دونك غنحاول نديرو لاديسيون بجوج. اشنو كيكافئ ليا؟ دوزيام إيكال 10 4 زائد 16. هادو غيمشيو ليا بقى لي تاني ان إيكال 4 موان ان. سي تري بيان. اشنو كيكافئ ليا؟ كيكافئ ليا ان ان إيكال 5 و ان إيكال 4 موان 5 سي موان 20. هادي ابارتونون ان سي بون. هادي مي نابارتون با ان. Tout simplement, donc, الحلول ديال l'équation. Donc, les solutions. ونديرو مباشرة لي كوبل. الحلول ديالي هما 5 7. شكون الآخر؟ 1 5. sont des solutions. sont des solutions de l'équation. مباشرة m au carré moins n au carré égale 24.
دونك نجيو بغيت ديرو فيريفيكاسيون، يكفي انك تعوض في الاولى ان تعوضها ب5 و ان تعوضها ب7 وفي الاخر تلقى 24 بكل بساطه. دونك هذا فيما يخص ليكزارسيس نيميرو 2، كنتمنى تكونوا فهمتوه بشكل جيد جيد جدا. وغندوزو مباشره ليكزارسيس نيميرو 3. فوالا نشوفوا لاك ليكزارسيس نيميرو 3 قال لك فيه 4 كيسيون. بالنسبه للكيسيون نيميرو 1 قال vérifie que n au carré plus 2n plus 2 appartenant à l'ensemble n avec pour toute n appartenant à n. Tout simplement, donc c'est facile. Donc première remarque, puisque n appartenant à n, donc n au carré appartenant à n, 2n appartenant à n, plus 2 appartenant à n. Alors la somme de 3 nombres qui appartenant à n. Quelle d'autre manière, voilà, j'ai dit. Donc, on la solution. Donc, on a n au carré plus 2n plus 2 est égal à n au carré plus 2n plus 1 plus 1. Donc, on a un carré parfait, il y a une quantité remarquable numéro 1 plus 1. Donc, on a appartenant à n plus un entier naturel qui appartient à n, donc on a appartenant à n. Donc, question numéro 1, c'est très très facile et très simple. Nous avons la question numéro 2, vérifier que a au carré plus p au carré est égal à a plus p de 2 au carré moins 2ap pour toutes a et p sont des réels. Voilà. بكل بساطة هنايا غادي نحاول ننطلق من الطرف اللي هو تري سامبل، اللي هو كنلاحظ فيه عبارة عن ايدونتيتي روماركابل. أون a plus p de 2 au carré moins 2ap. كما دائما ملي كنبغي نبين شي ايكاليتي يكفي ننطلق من واحد الطرف ونوصل للطرف الاخر. فوالا دونك ايدونتيتي روماركابل كلشي كيعرفها ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري بطبيعة الحال ناقص 2 ا بي. دونك عندي دو نومبر سون اوبوزي، جو سامبليفي، دونك جو تروف a au carré plus b au carré. Facile. C'est très bien. Donc, بالنسبة à la question numéro 3, قال لك écrire n à la puissance 4 plus 4 sous forme de différence de deux carrés parfaits. بمعنى عاودي قال لك كتب لي هذا على واحد الشكل. شنو هو كاري بارفي؟ قلنا هو عنده شي حاجة أوسيتنا. دونك هو خاصني نكتب مثلا هذا على هذا الشكل. شي حاجة أوسيتنا ناقص شي حاجة أوسيتنا، خاصني نكتب على هاد لا فورم هذه. إذا تو سامبلومون لاحظت معايا مزيان هذه نقدر نكتب على هذا الشكل. دونك خاصنا نوصلو لهنايا هما. دونك petite concentration. n à la puissance 4 plus 4 égale. دونك غادي نحاول نكتب على الشكل هذا. وهاد عندي بويسونس يعني قوة وقوة. شنو هي 4؟ سي 2 à la puissance 2. روماركي معايا مزيان. عندي شي حاجه اوسيتنا وبي شي حاجه اوسيتنا، سي تري بيان. دونك هذه كتفتي على هذا الشكل، عندي الحق نكتب على هذا الشكل. علاش؟ لان فيريفينا ان هذا الشيء كيساوي هذا الشيء. دونك فين هي ا ديال هذه الحاله؟ هي هذه ا ديالي هي ان او كاري و بي هي 2. دونك غادي دير هكا اوسيتنا ناقص 2. اذا شحال ا؟ هي ان او كاري اش كاين زائد بي اللي هي 2 فاصيلو 2 فوا ا فوا بي. شكون هي ا؟ هي ان او كاري ودابا هي فاش في بي اللي هي 2. نخدم واحد شويه قادها ان او كاري بلس 2 2 او كاري موان 2 فوا 2 سي موان 4 ان او كاري. مازال ما تكتبش هي شي حاجه اوسيتنا هنا مكتوبه اوسيتنا، ولكن خاصنا شي حاجه بي اوسيتنا. Tout simplement 4 qui est 2 à la puissance 2, puis il y a d n au carré plus 2 moins 2n le 2 au carré. لاحظتوا مزيان كتبت على شي حاجه اوس 2 ناقص بي اوس 2. دونك كنقول في هذه الحاله n à la puissance 4 plus 4 s'écrit sur la différence sous forme de différence de deux carrés parfaits. دونك سالينا لا كيسيون نيميرو 3. غادي نحتفظ بهاد المعطيات هادو اللي لقيت دابا. لقيت اش ان اس 4 بلس 4 تيغال ان او كاري بلس 2 à la puissance 2 moins 2 زين او كاري. نحتفظ بهم. اذا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 4 قال لك ديدوير كو ان لا puissance 4 plus 4 n'est
A premier. شنو la définition d'un nombre premier, premièrement? Donc, on dit, donc, on les rappel, A est premier si, بكل بساطة si les diviseurs de A هما شكون هما واحد في A. طيب الحال ملي كنهضر على A مكنهضرش على المعطيات اللي كنهضر على نديرو مباشرة بحال X مثلا X les diviseurs de X c'est 1 in X باش منديروش لا كونفيزيون مع 8. X est premier si les diviseurs de X هو واحد و X يعني عنده دو ديفيزور صافي عنده جوج ديال القواسم اللي هو واحد ونفسه. فوالا تو سامبلومون غادي نرجعو باش نديرو هذا اللي بروميي يعني عنده دوطخ ديفيزور ما غير واحد وما غير ان على بويسونس 4 بلس 4. دونك نجي لهادي نحاول ندير لا فاكتوريزاسيون. كنلاحظ هنايا عندي ايدونتيتي روماركابل نيميرو 3 رومارك معايا مزيان ان على بويسونس 4 بلس 4 est égal n au carré plus 2 le tout au carré moins 2n tout au carré. هذه عبارة عن ايدونتيتي روماركابل اللي هي ا أس 2 ناقص بي أس 2. دونك كتبت لي هذا الشكل فوالا tout simplement A aussi 2, donc اش كتبت لي ايدونتيتي روماركابل A au carré moins B au carré هي A moins B facteur de A plus B. هذه هي الايدونتيتي روماركابل نيميرو 3. نابليكوها ها A هي ان au carré plus 2 غنقص عليها شكون 2n هنايا ان au carré plus 2 وغنزيد عليها 2n. tout simplement c'est très bien. دونك نرجعو دابا نقلبو على لي ديفيزور ديال من ديال ان على بويسونس 4 بلس 4. قلنا كاين اش اول حاجه كاين واحد وكاين شكون نفسو. واش كاين شي دوطخ ديفيزور؟ كاين دوطخ ديفيزور. شنو هما؟ هي ان أس 2 زائد جوج ناقص جوج ان. هذا كيقسم لي هذا. علاش؟ الا قسمت ان على بويسونس 4 بلس 4 على هذا كنلقى ان كاري بلس 2 بلس 2 زين. عاوتاني كاين قاسم اخر هو هذا ان كاري بلس 2 بلس 2 زين. الا قسمت هذا على هذا كنلقى هذا. دونك شكون اللي دوطخ ديفيزور اللي كاينين؟ tout simplement. واش دابا يمكن ليا نكونكليو ندير لا كونكليزيون ديالي؟ واش نقدر نقول هذا النومبر انه برومي؟ لا. علاش؟ لانه فات ليا جوج ديال لي ديفيزور. اذا كونكليزيون n à la puissance 4 plus 4 n'est pas premier. Donc هذا فيما يخص l'exercice numéro 3. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان ليكزرسيس نيميرو 3 وغندوز مباشره ليكزرسيس نيميرو 4. اذا نمر الان الى ليكزرسيس نيميرو 4 فيه فوالا 5 كيستيون. غادي نحاولوا نجاوبوا على لي دو كيستيون الاولين بعدا كاين من بعد نعاود نكتب لكم لي دو كيستيون لي 3 كيستيون الاخرين. فوالا عطونا دو نومبر ا اي بي فوالا هما هادو. قال لك مونطري كو ا اي ديفيزيبل بار 12 اي بي ديفيزيبل بار 16. tout simplement من بعد قال لك ديكومبوزي ا اي بي اون برودوي دي فاكتور برومي. اذا نشوفوا اول حاجه اول سؤال كيستيون الاولى. montre أول حاجة A divisé par 12. A montrons هاد يمكن يعني montrons que A divisé par 12 بمعنى خاص نلقى A كتكتب ليها شكل واحد 2 فوا 4. هذا هو الهدف ديالي. هنايا 12 فوا 4. إذا ننطلق على بركة الله. إذا A 7 à la puissance n plus 1 plus 5 fois 7 à la puissance n. دونك فيت اتونسيون خاصكم تكونوا شادين العلاقات مزيان ديال لا بويسونس. دونك غنحاول نكتب هادي n فوا 7 بلس 5 فوا 7 على بويسونس n. هنا كنروماركي عندي واحد الفاكتور كومان فوالا نديرو هنايا غتولي عندي هنايا 7 زائد 5 اللي كتساوي شحال
12 fois 7 à la puissance n, qui est 2 fois k, avec k égale 7 à la puissance n, qui appartenant à n. إذا في الأخير كنقول conclusion 12 divise A بكل بساطة. إذا لا كيسيون نيميرو 1 كتكون لي من شطرين، نبينو أن A ديفيزي باغ 12 و B ديفيزي باغ 16. دونك ندوزو مباشرة للشطر الثاني من لا كيسيون. فوالا بالنسبة هنايا خاصنا نمونطخو أن B ديفيزيبل باغ 16، بمعنى خاصنا نلقى B كتكتب ليها أشكال 16 كطبيعة الحال كابارتونون à M. De la même manière, B 11 à la puissance n plus 1 plus 5 fois 11 à la puissance n. Alors facilement, il y a un facteur commun. Il y a 11 plus 5 multiplié par 11 à la puissance n. Il y a 16 multiplié par 11 à la puissance n. نكتب ليها شكل 16 k avec k il y a 11 à la puissance n qui appartient à n. Et la conclusion 16 divise b. Très bien. Bon, nous allons voir la question numéro 2. Décomposer A et B en produit des facteurs premiers. أول حاجة لقينا A كتكتب لي أشكال H هي 12 fois 7 à la puissance B. هذه مهمة. ولقينا B كتكتب لي أشكال 16 fois 11 à la puissance B. إذا نحاول دابا نديكومبوزيو A هي الأولى. إذا هذا كيبان لي راه برومي ما عندنا نهضر معاه. إذا يكفي أنني نديكومبوزي 12 تو سامبلومون. ها هي 12 نقسم أول حاجة على لي نوبا برومي شكون؟ 2 3 5 7 etc. Donc 12 divisé par 2 c'est 6, divisé par 2 c'est 3, 3 divisé par 3 c'est 1. Une fois que nous sommes 1 كنستوبي لا ديفيزيون. إذا بكل بساطة كنحصلو في الأخير على اش كتساوي ليا باش نعوض 12 2 على بويسونس 2 fois 3 fois 7 على بويسونس n. أنا حصلت على ديكومبوزيسيون ديال A بكل بساطة on produit des facteurs premiers. Sur les facteurs premiers, il y a 2, 3 et 7. C'est très bien. Nous allons le B. De la même manière, اللي مهم عندي شكون هو 16 لأنه كيتسمى له كومبوزي لأنه ما عندوش دو ماشي بروميي. قلنا بروميي خاصو يقبل القسمة فقط على واحد ونفس، هذا كيقبل القسمة على بزاف، جوج 4 voilà 16 etc. Donc 16 divisé par 2 c'est 8, divisé par 2 c'est 4, divisé par 2 c'est 2, divisé par 2 c'est 1. وصلنا ل1. إذا أش اللي كنحصلو في الأخير أن بي كتكتب لي على شكل 2 1 2 3 4 على بويسونس 4 fois 11 à la puissance n. ها هي produit des facteurs premiers 2 et 11. كلاير. بالنسبة لا بويسونس ماشي مهم أنه يكون بروميي، لا يكون دي زونتي ناتوريل تو سامبلومون. متفقين؟ إذا كتبنا تكون ضحت كل فكرة هنا مزيان. دونك غنكاردي هاد الريزلتا اللي حصلت عليها حيت لي كيسيون اللي جايين كان عندهم علاقة بهاد لا ديكومبوزيسيون. فوالا. دونك نحتفظوا ب A كتساوي 2 à la puissance 2 fois 3 fois 7 à la puissance n و B هي 2 à la puissance 4 fois 11 à la puissance n. داك الشيء اللي حصلنا عليه. سي تري بيان.
إذا بالنسبة للكيسيون 3 قال لك déterminer le PGCD ديال A et B. Question 3, déterminer le PGCD ديال A et B. بمعنى خاصنا نقلبوا على لو بلو غرون ديفيزور كومان. إذا هنايا كنا درنا، إلا شفتو واحد الفيديو كنت ديجا صيفطتو شحال هادي، إلا بغيت درت ديكومبوزيسيون بغيت نقلب على لو بي جي سي دي يكفي أنني نقلب على لي فاكتور كومان ما بين A و B. دونك tout simplement le PGCD ديال A و B بكل بساطة شكون هما لي فاكتور اللي كاينين في A و كاينين في B. أول حاجة كاين جوج مزيان سي تري بيان. 3 كاين هنا ولكن ما كاينش هنا ما غاديش ناخذو. 7 كاين هنا ما كاينش هنا. 11 كاين هنا ما كايناش هنا ما غاديش ناخذها. خديت جوج. كاين السؤال الآخر اش من بويسونس غادي ناخذ؟ واش لا بويسونس اللي عندها 2 ولا اللي عندها 4؟ تو سامبلومون كناخذوا لا بويسونس لو بلي بوتي. فين؟ في البي جي سي دي لو بلي بوتي سي 2. إذا في الأخير لو بي جي سي دي ديال A et B سي 4. تو سامبلومون. إذا نعاودو باش نقلب على البي جي سي دي ديال واحد دو نومبر يكفي نقلب على لي فاكتور كوما اللي كاين في A و في B اللي عندهم لا بويسونس لو بلي بوتي. كلار سي تري تري بيان. Voilà, بالنسبة à la question numéro 4, déterminer en fonction de n le PPCM ديال A et B. خاصنا نقلبوا على le plus petit commun multiple. C'est très bien. Donc je نقلبوا en fonction de n. يعني نخرج فيها لا رويت تخرج فيها n. إذا le PPCM de A et B. يعني تكونسونطرا معايا مزيان، نرجع معايا مزيان لا فيديو اللي كنا صيفطنا شحال هادي اش كيقول باش ملي تكون عندي لا ديكومبوزيسيون وباغي نقلب على البي بي سي ام كناخذ لي فاكتور كومان اي نون كومان. اول حاجه لي فاكتور كومان كاين 2 مزيان. 3 ماشي كومان ولكن غادي ناخذها. 7 ماشي كومان غادي ناخذها. 11 ماشي كومان غادي ناخذها. هذه اول حاجه مزيان. كيجي الحاجه الاخرى اللي مهمه بزاف هي شنو هي انني خاصني ناخذ لا بويسونس لو بلو غرون. فوالا اذا اش غادي ناخذ هنا عندي 2 على بويسونس 2 على بويسونس 4 عندي 4 على كون من جوج. اذا ناخذ هنايا 4 هنا 3 كاينه غير وحده. 7 كاينه على بويسونس ان 11 كاينه غير على بويسونس ان. كلير سي تري بيان. دونك بقى دابا حساب ساهل بسيط. إذا le résultat final, donc 16 multiplié par 3, c'est 48 fois 11. Voilà, tout simplement, on a même exposant, il y a écrit de aussi bas, fait 11 à la puissance n. Il y a 48 fois à la puissance, à en fonction de n. C'est très bien. Donc, بالنسبة à la question numéro 5, simplifie, 5, simplifie, 11 à la puissance n fois b sur 7 à la puissance n fois 1. Voilà, tout simplement, on va avoir une décomposition d'IALI, بكل بساطة. Voilà, il y a 11 à la puissance n fois شحال b فين هي b ها هي باردون غنديرو a قبل ما نديرو a غادي نديرو b. إذا شحال a fois 2 à la puissance 2 fois 3 fois 7 à la puissance n. 7 à la puissance n fois quoi? b, il y a 2 à la puissance 4 fois 11 à la puissance n. Donc, à des simplifications, on a des 11 à la puissance n مع 11 à la puissance n, 7 à la puissance n مع 7 à la puissance n. عندي autre simplification تبقى عندي الفوق 3 على 2 à la puissance 2. كلا لأن غتجي واحد 2 مع واحد 2 في الأخير كنحصل على 3 على 4. هذه هي السامبليفيكاسيون ديال هاد ليكسبريسيون كتساوي 3 على 4. فاصل.
اذا كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان ليكزيرسيس 4 يعني كوم الفو، ما تلقاوش فيه ادنى مشكل. وغندوزو مباشره ليكزيرسيس نيميرو 5. فوالا عطاونا دو نومبر ا كتساوي 540 و بي كتساوي 396. اول سؤال قال لك مونطري سون كالكول كو ا اي بي سون ديفيزيبل بار 2 3 اي 9. قال لك اودي بين لي ان ا و بي راه كتقسم ليا على 2 وعلى 3 وعلى 9 بلا ما تحسب. اذا فاسيلمون بالنسبه للديفيزيون بار 2 يكفي يكون عندي لو شيفر ديزينيتي، يعني اخر رقم اما يكون فيه 0 او 2 او 4 او 6 او 8. الا كان اخر شيفر فيه 0 ولا 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8 كنقول هذا ديفيزيبل بار 2. دو ميم مانيير حتى هذا اش فيه 6 دونك راه ديفيزيبل بار 2. بالنسبه لا ديفيزيون بار 3 فوالا دونك نحاول نجبر اورالمون. دونك 0 6. بالنسبه لا ديفيزيون بار 3 يكفي ان نجمع لي شيفر. دونك عندنا 540 راه كتساوي 5 زائد 4 زائد 0 كتساوي شحال؟ 9. اين فوا كنلقى لا الصوم ديال هاد لي شيفر، هاد لو نومبر شيفر ديالو كنلقاو مثلا من المضاعفات ديال 3 لي ملتيبل 3 كنقول هذا اي ديفيزيبل بار 3. دو لا ميم مانيير 3 تساوي 6 كتساوي 3 زائد 9 زائد 6. 9 زائد 9 18. 18 كتقسم ليا على 3 دونك بي اي ديفيزيبل بار 3. بالنسبه لا ديفيزيون بار 9 دو لا ميم مانيير بحالها بحال 3 بحال حتى هي كنجمع خاص نلقى غير المضاعفات ديال 9 9 و 18 تا كتقسم ليا 9 كتقسم على 9 و 18 كتقسم ليا على 9 دونك ا او بي اي ديفيزيبل بار 2 3 et 9 en même temps. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2 قالك مونطري سون كالكول كو ا اي ديفيزيبل بار 5. فوالا بالنسبه لا بروبريتي دو 5 يكفي ان تكون لي شيفر ديزينيتي، يعني اخر شيفر في العدد يكون فيه اما 0 او 5. بويسكو ان ا كتنسالي ب 0 اذا هذا راه ديفيزيبل بار 5. ندوزو للمعقول. المعقول اش كيقول لك المعقول؟ قال لك اودي ديكومبوزي ا اي بي اون برودوي دي فاكتور سامبل او برودوي دي فاكتور برومي. اذا نحاول ديكومبوزيو 540. دونك ملي كنبغيو ديكومبوزيوها خاصني دائما نكون اش يعني حددت لي نوبر برومي اللي خاصني نقسم عليهم، بحيث ما يعطينيش فيه العدد ملي نقسم على واحد العدد برومي ما يعطينيش فيه الفاصله. فوالا نبداو لا ديكومبوزيسيون ديالنا. دونك اول حاجه غادي نحاولوا نقسموا 540 على 2 كنلقاو فيها 270. 270 حتى كتقسم على 2 علاش كتقسم على 2؟ لان لي شيفر دياليتي ديالها كيسالب 0 كنلقاو فيها هي 135. هادي واش كتقسم لي على 2؟ ميمكنش تقسم لي على 2 علاش؟ لان لي شيفر دياليتي ديالها ما فيه لا 0 ولا 2 لا 4 لا 6 لا 8. ولكن الا جمعت هادو كنحصل على اش؟ 9. 9 كتقسم لي على 3. دونك ملي نمشي 135 نقسم على 3 كنلقى فيها 45. 45 ثاني درت 4 زائد 5 كتعطيني 9 ثاني كتقسم لي على 3. 45 كتعطيني 15. 15 ثاني كتقسم لي على 3 كتعطيني 5. و5 ما كتقسمش على 3 ولا كتقسم لي على 5 في الاخر كتعطيني 1. صافي ساليت بكل بساطه. دونك بالنسبه لها كتكتب لي على شكل اش شحال عندي من جوج؟ 1 2 ها هي 2 أس 2. 3 شحال عندي في 3 ها هي 1 2 3 أس 3 اش في 5. هذه لا ديكومبوزيسيون ديال ا. ندوزو ديكومبوزيسيون ديال بي. فوالا 396 كتقسم لي على 2 هي الاولى. علاش؟ لان 6 من المضاعفات ديال 2 كنلقاو فيها 198. بما ان 8 من المضاعفات ديال 2 دونك كتقسم لي على 2 كنلقاو فيها 99. 99 جمعهم 9 زائد 9 كتعطيني 18 كتقسم لي على 3 كنلقاو فيها هي 11 33 باطون كنلقاو فيها 33. إلا قسمت 33 على 3 كنلقاو فيها
11 والعدد الوحيد اللي كيخصني 11 هو 11 كنقول في الأخير واحد. تو سامبلومون سي تري بيان. دونك بي غتكتب لي على شكل بي إيكال 2 على بويسونس 2 ها واحد ها جوج في 3 على بويسونس 2 3 كتعاود جوج مرات فوا 11. تو سامبلومون كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد لا ديكومبوزيسيون بشكل جيد. وغندوزو مباشرة لا كيسيون نيميرو 4 اللي قالك ديتني البي جي سي دي والبي بي سي ام. فوالا نحددو البي جي سي دي بي جي سي دي ديال ا اي بي. يلا اشنو قلنا دابا؟ يلا واحد شويه قلنا على باش نقلب على البي جي سي دي خاصني نقلب على لي فاكتور كومون ما بين ا و بي. من ندير ديكومبوزيسيون اون برودوي دي فاكتور برومي. اول حاجه لي فاكتور كومون كاين جوج نحط جوج، كاين ثلاثه ها هي، كاين شي حاجه اخرى ما كاينش حتى السنه. انا حطيت دابا الاعداد، دابا خاصني نشوف لا بويسونس 2 على بويسونس 2 2 على بويسونس 2 يدير بحال ماشي مشكل نحط وحده فيهم. هنا 3 على بويسونس 3 ولكن عندي 3 على بويسونس 2 كناخذوا لا بويسونس لو بلو بوتي. انا اذا في الاخير شحال كتساوي لي هذه؟ هي 4 في 9 اللي كتساوي لي 36. اذا لو بي جي سي دي ديال ا اي بي هو 36 بكل بساطه. نقلبوا دابا على البي بي سي ام نفس الطريقه كما درنا قبيل. لي فاكتور كومون اي نون كومون كاين 2 كاين هنا 3 كاين هنا ولكن 5 كاين هنا مكايناش هنا نحطوها، وكاين 11 كاين هنا مكايناش هنا. ولكن دابا كناخدو ليكسبوزون لو بلو غرو. عندنا 2 على بويسونس 2 2 على بويسونس 2 بحال غناخدو 2 على بويسونس 2. هنا 3 على بويسونس 3 ولا 3 على بويسونس 2 غناخدو 3 على بويسونس 3 ولا 5 كاين غير وحده أس واحد و11 كاين أس واحد بكل بساطه اللي هي 4 في 27 في 55. دونك غديرو كالكيل سامبل وغتخرجو ريزلتا و فينالمون غتخرج لكم لو بي بي سي ام ديال ا او بي. غندوز سامبليفي. فوالا السؤال ديال سامبليفي باردون هادشي غنحتاجو بطبيعة الحال مهم جدا. هاد الكومبوزيسيون سي تري تري امبورطون كتسالي بزاف د الحساب. دونك قالك سامبليفي ا سور بي. سامبليفي لا كيسيون 5. Voilà, tout simplement, on va faire décomposition de A est 2 à la puissance 2 fois 3 à la puissance 3 fois 5. B est 2 à la puissance 2 fois 3 à la puissance 2 fois 11. Tout simplement. Pour remarquer معايا مزيان دونك يكفي اني نختزل هذا كيختزل لي بحال هذا مشى كلار. كنلاحظ ان هنا هذيك كتكتب على شكل 3 على بويسونس 2 فوا 3 فوا 5 3 على بويسونس 2 فوا 11 مشات لي مع هذه كنحصل في الاخير هي 15 سور 11. انا بسطتها سور بي بكل بساطه. ها قالك من بعد سامبليفي ثاني اش لا راسين ديال ا فوا بي. فوالا سي تري بيان. دونك نبدا خدامين ها هي نقدر ندير لا راسين دو ا فوا لا راسين دو بي من بعد ما كاينش مشكل. شحال ا 2 على بويسونس 2 فوا 3 على بويسونس 3 فوا 5. بي 2 على بويسونس 2 فوا 3 على بويسونس 2 فوا 11. دونك عندي بويسكو عندي برودوي كنقدر نفكك مكاينش مشكل تولي عندي فيها جوج. هادي 3 راسين دو 3 فوا 5 لان عندي لا بويسونس 3 fois 2 fois 3 fois la racine de 11. إذا tout simplement تعطيني هذه 6 وهذه تعطيني 6. 6 fois 6 6 36. La racine carrée de quoi? De 15 fois 11. 15 fois 11. C'est très très bien. Voilà.
فاسيلمون. دونك غنحاول نحسب فوالا 15 فوا 11. دونك الريزلتا فينال هي 36 لا راسين كاري ديال 165. تو سامبلومون حاول ندير سامبليفيكاسيون تري سامبل. فوالا هكذا كنكونوا انهينا هذا التصحيح ديال هذا الامتحان. كنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان واستوعبتوا مزيان هذا لو كونترول هذا كوميلفو، لانه الاغلبيه ديال الاسئله كتبقى تتعاود. فوالا خاصكم يعني كثر هذا التمرين الاخر هذا ديال لا كومبوزيسيون ديتيرمين بي بي سي ام بي جي سي تي اكسترا. اذا كنتمنى لكم التوفيق وتيسير في مسيره الدراسه ديالكم، وكنقول لكم الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.